لا، انا حاجة واحدة رديت لها البال ثاني بزاف ولاحظتها بزاف بزاف، ان مؤخرا في هذه السنوات الثلاثة الاخرين، يعني قبل كورونا، ولا التلميع للصورة ديال الملك بواحد الشكل يعني خيالي. الغياب ديالو مستمر، الغياب الرسميات، بزاف د الحوايج. استغلوا قضية ديال كورونا باش يقدر هو يعيش حياته، تنفس في هذه كورونا، تنفس مزيان رغم ان المرض بان عليه على وجهه. من نهار بان بوزعيطر في حياته تمص، فهم كيما بغيتي. 2018. من نهار بدا في الحياة ديالو بدا كيتمص، بدات الصحة ديالو كتمشي. علاش غادي كيبقى المشاهد هو اللي غادي يعطي التحليل؟ راه قال لك في راه قالوا في التقرير. تريني به. قالوا في التقرير، oui، قال لك حتى الانتفاخ ديالو، قال لك الانتفاخ ديالو راه بدا كيتراجع هكا بهاد الجملة. بدا انتفاخ وجهه يتراجع لانهم مونطاو واحد la salle في القصر وكيترينيو به ولاد بوزعيطه. حنا ما قلناش، هما اللي قال لك التقرير اللي قال لك.